نفسك توصلي لطعم الشاورما السوري الأصلي في البيت وما انتيش عارفة؟ في الفيديو ده هتعرفي كل أسرار الشاورما بتاعت المحلات وهتعمليها بأسهل طريقة. يلا بينا على طول نشوف المكونات اللي معانا. التتبيلة بتاعتي معايا كوباية من مية البصل الأحمر، بتدي تسكيرة كده للحمة وبتخليها طرية قوي. بحط عليها ربع كوباية من الخل، كوباية من الزبادي، شوية بقى توابل، توم بودرة، بصل بودرة، بابريكا، كركم، ملح وفلفل طبعا، والزعتر، وربع كوباية من الليمون. وبقلب بقى المكونات دي مع بعض وهكتبها لكم في الكابشن علشان ايه تعرفوها. معايا بقى قطع من اللحمة، اللحمة اللي هي وش الفخدة، بتبقي مقطعاها كده شرايح رفيعة، وممكن تخلي الجزار يقطعها لك. بنقعها بقى في التتبيلة ديت كويس قوي. بسيبها حوالي 12 ساعة، يعني من بالليل للصبح، ومش أقل من 3 ساعات. بس الأفضل سيبيها من بالليل للصبح علشان اللحمة تشرب المكونات بتاعة التتبيلة كده، وتبقى ليها طعم زي المحلات بالظبط. نسيت أحط الزيت، حطيت 3 معالق من الزيت، بقلبها كويس وبغطيها بستريتش راب واحفظها في التلاجة. لو ما عملتيش اشتراك في القناة يلا اعملي اشتراك وتعالي بينا نكمل الفيديو. وما تنسيش طبعا اللايك. بصفي بقى اللحمه بتاعتي من التتبيله، وفي طاسه كده فيها حته من الزبده او السمنه بنزل بقطع اللحمه بتاعتي وبشوحها خالص لحد لما تستوي. ممكن تزوديها اثناء السوا ربع كوبايه من الميه، شويه صغيرين بشويه صغيرين لحد لما اللحمه تستوي معاكي. على بقى ما الشاورما بتاعتي تستوي بقطع بصل احمر شرايح رفيعه. انا بحب البصل الاحمر، تقدري تستخدمي بصل ابيض مفيش مشكله، بس البصل الاحمر بيبقى مسكر كده. اقطعه بقى شرايح رفيعه زي ما انتوا شايفين. ومعايا مكعبات من الطماطم، ما تقطعهاش رفيعه قوي، مكعبات كده علشان ايه؟ بتدي طعم حلو قوي للشاورما. قطعي بقى المكونات كويس كده. ومعايا طبعا المكون الاساسي البقدونس، بيدي ريحه حلوه قوي للشاورما. شايفاكي يا اللي بتتفرجي، اعملي لايك يلا للفيديو وتعالي نكمل بينا الوصفه بتاعتنا. بعمل بقى صوص الطحينة بتاعي. معايا كده نص كوباية من الطحينة، عليها طبعا معلقة كبيرة من الزبادي، ده بيخلي الطحينة بتاعتي قوامها جميل جدا وطعمها في حتة تانية. بحط بقى معلقتين كبار من الخل وعصرة ليمونة، وبحط معلقة صغيرة من الثوم وملح وكمون وكزبرة وربع كوباية مية. بتخففي طبعا، تعملي قوام الطحينة كده ايه زي ما انت عايزة. قلبي بقى كويس لحد لما توصلي للقوام ده. انا ما بحبهاش سايله قوي، بحبها وسط علشان ما تنزلش من السندوتش. اللحمه بتاعتي بعد ما استوت واتحمرت كده نزلت بالبصل، اخدته تشويحه كده معاها خفيفه لحد بس لما يعني يطرى حاجه بسيطه، لكن انا مش بدبله خالص. وبحط الطماطم وبقلبها في السخونه بتاعه اللحمه، ورشه البقدونس دي اخر حاجه بضيفها. والشاورما بتاعتي جاهزه. قدميها بقى مع العيش السوري او العيش الفينو، او تاكليها مع الرز البسمتي. خطيرة خطيرة خطيرة، وهتطلع ناجحة معاكي ومظبوطة من أول مرة. جبت بقى العيش السوري، حطيت بقى معلقة من الصوص الطحينة اللي أنا عملته والشاورما، وهبدأ إن أنا ألف العيش كده زي المحلات بالظبط. لفيه وبعدين بشوحه بقى ايه على النار لحد لما ياخد لون حلو كده من الجنبين. الشاورما بتاعتي طعمها يجنن وريحتها تحفة. وألف هنا وشوفها على قلبكم. ما ننساش الاشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وألف هنا وشوفها على قلبكم.